خلاتها هي تبعتي علاش اختي قلت لها وعلاش ما نور حيدتي لها abonné؟ حقا انا حطيت السمطه وهي طاقات مدام العلالي وحطات لها السمطه، مشات عند كاتيا بيرغامو قلت لها تسمعك نورا طهرك، نورا تسمعك طهرك. انت واش مريضه في كرك ولا مالك؟ انت مالك بغيتي تملكي عباد الله؟ نسميك مرا سيري للسوق، جراو عليك كل كلبه، سيري الكلبه. جيت لطورينو عام مؤخرا، يلاه جيت شهرين دابا ولا شهر ونص، راني ما جيتش، ما بغيتش نتلاقى معاك، وقلتي لي تخلصي الحق. علاش انا ماليش كنعدي؟ اش كنعدي؟ كنعدي اجتماع مع سالفيني، كنعدي على حمام، دخلت تحممت وشغلي قضيته، صوبت شعري وشديت الطريق وجيت في حالي. علاش نتلاقى معاك؟ حيت عارفك كلبه، حيت عارفك ما تسوايش، حيت كون كنت عارفك بنت الناس كون راه تلاقيت معاك. سمعتي؟ باش طلعي تحلي ال live ما عندك حتى شي محتوى في الحياه، بقيتي عارفه داك السدي ديري. ها سيري، شوفي انا لو وقفت رانا واقفه، ما انت راك واقفة دايرة، ها راك واقفة دايرة. ها شوفي فيديوهاتك، شوفي راسك بالشويره، شوفي بالشورت دايرة، ها ما كتحشميش. وحشمي وحشمي شوية، كوني تحشمي، كوني تحشمي، كوني تحشمي. راه انا هي الاخرى في السوشيال ميديا. لا سكينة تعاطات معاك في الفيديوهات، انا غنبقى عليك يوميا يوميا. انا شمكاره قالت لك كنضرب غير بالقراعي. تقعد ابو عزه، تقعد ابو عزه، امك مسكينه وما كبرت وما سهرت وما جرات وما حطت عليك. دوي معايا، دوي. لا لا تسحبي راسك بتخسر الهضرة، عاد تجبدي موضوع وتيطلعوا عندك في ال live، تيطلعوا لك ال live. ودوي ابو عزه، دوي دوي ابو عزه، دوي ابو عزه. انت ما انت تيكتب عليك الواحد العقد، ما خليتي حتى وحده ما دويتي فيها. نور علاش دير الاشهار؟ انت علاش تبيعي الصنطه؟ وسيري القحبه تاع امك، انا راه عندي حانوت نبيع فيه حتى الدلاع. شغلك همك دير في كرك، ما درتي حتى حاجة في حياتك. وبنتك راه قدي. شحال الفرق؟ شحال الفرق؟ شنو الفرق بين ولادك وانا؟ انا عندي 34، ولادك داروا 18 عام، شنو الفرق؟ ما ولدتيهمش بكري حيت ما خدتيش الرجالة بكري، كنتي قحبه صيفطوك تقحبي وما خدتيش الرجال، ما خاضوكش الرجال. حنا راه طلعنا في العماريات وزاغرتوا علينا وداروا لينا الاعراس وعزبات الحمد لله، ولادنا البنات وذابحوا عليهم الحواله. ما انتي راه من لويزي جيتي لوزتي في طورينو تقنعتي، سمعتي؟ لا عن حب، ورعيتي من التخوار ديال الرجالة ب50 درهم، ماشي عن حب الكبيده. انا كنعرف الحب ما تطلعش للسوشيال ميديا، انا ما كنعرف الحب اختي ما كنطلعش نتبعتر في السوشيال ميديا. سمعتيني ولا ما سمعتينيش؟ كون كنتي كتعرفي الزواج راه ما خاضوك حتى ضربتي الكيلومترات في المغرب وزدتي ضربتيهم في طورينوات وفي الطاليانات كاملين، ولقيتي راسك كيعطيوك كيدوك بال50 درهم وعيتي من السكرة، وكل نهار تصيبي راسك طايحة في قنت. هذاك الشيء علاش قلتي راه نشد الدمدومه، اللهم هذا يجيب لي خبيزه. ياك اختي؟ نزيدك ولا بركة عليك؟ نزيدك ولا بركة عليك؟ مع من صابحه؟ لا هي اللي صابحه مسكينه، تلاقي خدامه محاميه والله تنحامي عليه، كون يجي يحط عندي ال dossier نحامي عليه. والله الا قالت لك انايا متزوجة وباها سخط عليها، ياك ما فايت حاويك في طورين وما مخلصكش، داك بيتك وهرب عليك. والله يسمح لي، الله يرحمه ويوسع عليه ضيقه القبور، ولكن نبغي نخلص عليه الكريدي في الدنيا قبل الاخرة. دوزي عندي نصيفط لك bonifico، ياك ما ندوز لك bonifico؟ Per favore basta no نصيفط لك bonifico. الله يبقى يماك انايا الاخرالك تدركت الباطرونات. كاين شي شيطان قدا بنت القحبه صابحه جابداني، طالع عندي كتكلبني بحال الكلبة في الواتساب. حنان كاينه في الواتساب تدفل لي على وجهي كتكلبني بحال الكلبة. نكرتيني ما عايرتينيش، العار هادو اللي في ال live واش عايراتني ولا ما عايراتنيش؟ القحبه يا امك يا ولد القحبه، يا هشام يا ولد الباطرونه يا ولد الشيخه، دير لي abonné يا ولد القحبه. خلي القحاب في داركم وجاي انت باينة فيك ولد القحبه خوها باينة. يلا تقود، حقاش انت اصلا شديتك كتعاير في واحد ال live الدريات يا ولد الباطرونه يا ولد الشيخه القواد. انت باينة صحايبتك، انا لما نظن تكون صاحبتك. عايراتني انا ولا ما عايراتنيش؟ فاش نشط هضرت غا قولوا لي واش عايراتني ولا ما عايراتنيش هاد اختنا؟ واش عايراتني ولا ما عايراتنيش؟ طلعت عندي الواتساب. حنان كالكلبه، انا ما عايرتكش، انا حسبك بحال اختي، وانتي عايرتي ليا راجلي وعايرتيني. قلت لها شوفي انا عايرتك جاوبتك باش عايرتيني جاوبتك، وطلعتي لي جوجات في ال live كيعايروا فيا، وانت شغل امك بغينا نبيعو حنا تا الزكاك، انت سوقك، وانا اختي راه عندي حانوت جالسة فوق السداري، واش انت شغلك فينا؟ انا هادي ما فهمتهاش. انا بغيت نفهم غير حاجة وحده، علاش الناس ما خاصهاش تبيع؟ ويلي انت واش مريضه في كرك ولا مالك؟ وانت اللي رخيصة كتبيعي بالرخص وحاجتك مرخصة. اجي تشوفي سمطك كي دايرة، اجي نشوهك في هذا ال live بلاتي، والله تنوريكم سمطتها كي دايرة. يلا بغيتي نوريها لهم، انا نوريها لهم، زيدوا بلاتي نوريكم. شوفوا لي ال qualité الميكا، السمطه تاع الميكا، عمرك شي سمطه تاع الميكا؟ يلا اجي نوريك، تقلبي عليا تلقايني. والله تنتزوج بيك، راه قلت لك غنمشي على الطالوني غنقول لي عطيني ديالك، لانك انت ما كتستعملوش. باغي ناخذ واحد القحبه في طورينو، ما لقات حتى شي واحد ياخذها، لقات واحد المديليل، انا اللي غناخذك. ياك ما تسحابيني انا غنسكت لك وغنقول لك ني طيري ني طيري. ويلي هادي ضربات ومضاربه مع كل شيء. واليوم في الصباح كلهم بدر خويا بعد عليا، عطيني شبر اتساع. اليوم في الصباح جبدات كل شيء، كلشي جبداتو، كلشي جبدتيه. انا نوريك السمطه ديالك كي دايرة بلاتي كبيده، بلاتي نوريك، وريو ال qualité كتجبد الشنيوه. انا ملي غنهبط ما بغيتش نبان عليك، والله ما بغيت نبان عليك، ما بغيتش نبان عليك قدام هاد الناس ونقول لك شريكتي. ما بغيتش نبان عليك، ما بغيتش نبان عليك ونقول لك شريكتي منين نهبط ونوريك السمية ديال من. OK والله ما بغيتش نبان عليك بكل تواضع. بلاتي نوريك صمتك كي دايرة. Attention تسحبي راسك واتساب. غنحل لكم الصمطه ديال واحد المراة، غتسمحي لي اختي غنزيد نحل لك الصمطه ديالك. وغنوريها لعباد الله وغنشوفوا ديالك غير من التصويره كي دايرة، وما توصليناش وتعياي فرينو فيها ما يدار. ايوا شوف لك مع حيبه ديال طرينو، ما نسيتيش حياتك، بغيتيني نجبد لك انايا داكشي ديالك نجبدو لك. شوفوا الداخل ديال الصمطه عندها كي داير، هذا الداخل ديال الصمطه، هذا الداخل ديال الصمطه اللي كتهضر هي. نجيو عندك، شكون انتي؟ انتي شكون؟ شوفوا شوفي الداخل ديال الصمطه، سجلي ال live، ها واحد لك واحد ليهم. ها الداخل ديال الصمطه شتي، وشوفي الداخل ديال الصمطه ديال لالاك كي داير. شوفي الفرق، شوفي الداخل ديال الصمطه، شوفي ديال لالاك، شوفي الدورة ديال الجناب ديال الناس. شوفي برا، شوفي بلاتي نوريكم برا ديال الصمطه ديالها، نيلو كي الاخر كي الداخل كي برا. بلاتي نوريك.